لو قد سمعت عن الاي اي ايجنت وما فهمت وش فكرتها بالضبط، او سمعت عن كلاود ايجنت اس دي كي وما عرفت وش الفرق بينه وبين شات جي بي تي العادي، هذا الفيديو بيشرح لك كل شيء بطريقه بسيطه وواضحه، مو مجرد شرح نظري. بنشوف مشروع حقيقي يشتغل قدامك خطوه بخطوه. بنيت تطبيق بسيط يوضح كيف يشتغل كلاود ايجنت اس دي كي. التطبيق يحلل اي منتج ويكتب له وصف تسويقي، بس المهم مو في التطبيق نفسه، المهم كيف كلاود قرر الخطوات بنفسه. رفعت له صورة المنتج بدون ما أكتب اسمه أو أشرح شيء. الآن بضغط على حلل. الآن كلاود قاعد يحلل الصورة، بعدين عرف المنتج والآن استخرج المميزات. وهذه النتيجة مثل ما هي واضحة أمامك. كلاود اتخذ القرارات بنفسه، وهذا هو الايجنت. ولو نقرأ اللي هو التسويق، حين تصبح القوة عطر ليس مجرد عطر إنه بيان شخصية. ولو تلاحظ هنا كتب لي اللي هو التركيز يتراوح ما بين 20 إلى 30%، ويمنح ثبات وانتشار يدوم طول اليوم. عندنا هنا اللي هو التوقيع مصمم للرجال اللي هو أو للرجل الطموح. تصميم الزجاجة اللي هو الحمراء اللي هو الداكنة. فكتب لي هذا اكزامبل كيف ممكن اللي هو الايجنت يشتغل معنا، وهو كتب لي الوصف بما يتعلق بشنو؟ بما يتعلق بالعطر بشكل مباشر. كلاود ايجنت اس دي كي هو اطار عمل يخليك تبني الذكاء الاصطناعي ويشتغل لحاله ويتخذ القرارات بنفسه. والفرق الحقيقي بينه وبين الاي بي اي العادي بسيط جدا. الاي بي اي العادي انت تحدد الخطوات وكلاود ينفذ، والايجنت اس دي كي انت تحدد الهدف وكلاود يقرر كيف ينفذ. في الاي بي اي العادي انت لازم تقول له خطوه بخطوه، سو هذا بعدين هذا بعدين هذا. اما فيما يتعلق بالايجنت اس دي كي انت فقط تعطيه الهدف وهو يفكر ويقرر وش يسوي عشان يوصل، وهذا الشيء اللي يفتح امكانيه اقوى بكثير من الاي بي اي التقليدي. الان خلوني اوريكم الايجنت بمدخلات مختلفه، هذه المره بدون صوره بس اسم المنتج. فبكتب انا اسم المنتج حق اللي هو سوني. ابضغط الان حلل. لاحظوا نفس الايجنت بس المدخل تغير. شوف كيف يقرر خطوات مختلفه للمره الاولى. ومثل ما هو واضح امامك الاستقبال اللي هو المدخل بما يتعلق بسوني. خطتي احلل الاسم، استخدم المميزات، اكتب النص. وبذوي ترى المدخلات مختلفه، احنا ما حطينا صوره انما حطينا اسم المنتج فقط. هنا كلاود قرر بنفسه ان ما في صوره جته على اساس يحللها، فتخطى خطوه التحليل الصور وبدا مباشره باستخراج المميزات. ومثل ما هو واضح امامك الغاء اللي هو الضوضاء الاستثنائيه اللي هو النويز كونسلنج، وفعلا السماعه هذه فيها اللي هو النويز كونسلنج. 8 ميكروفونات بالذكاء الاصطناعي، وهذا فعلا عند اللي هو النغمات بما يتعلق انا عندي واحده مثلها، وفعلا حرفيا اللي هو تناغم ب8 اصوات. شحن سريع وبطاريه تدوم طويله، وحرفيا السماعه عندي وانا اشحنها بسرعه وتقعد معي ما يقارب شهر. جودة صوت لا مثيل لها، وحرفيا السماعة تعتبر من أفضل الأصوات في العالم. أنا بالنسبة لي عندي السماعة ومبسوط عليها وأتمرن فيها وأسمع فيها، حتى في الميتنج أدخل فيها، تعتبر من أفضل السماعات عندي. وترى بذوي ترى مو أنا اللي برمجت ترى هذا القرار، مو أنا اللي برمجته، اللي برمجه اللي هو كلاود ايجنت اس دي كي. سؤال مهم، ليش ما نستخدم الاي بي اي العادي؟ في الاي بي اي العادي لو عندك 100 منتج مختلف تحتاج تكتب كود مختلف لكل حاله. على سبيل المثال لو في صوره اسوي كذا، لو ما في صوره سوي كذا، لو المنتج الكتروني سوي كذا، لو المنتج عطر سوي كذا. في ايجنت اس دي كي تقول لكلاود الهدف مره واحده وهو يتعامل مع كل حاله بنفسه. هذا هو الفرق اللي يخلي الايجنت قابل للتوسع، وما تحتاج تتوقع كل حاله مسبقا. خلوني أوريكم كيف يشتغل كلاود ايجنت اس دي كي من داخل 3 مفاهيم فقط تحتاج تفهمها. المفهوم الأول اللي هو تولز. التولز هذه الأدوات اللي تعطي كلاود مثل ما توظف شخص وتقول له هذه الأدوات المتاحة لك، وهذا هو عندنا اللي هو تولز. ولو تلاحظ هنا ان كل اداه عندها اسم ووصف في كلاود، يقرا الوصف ويقرر متى يستخدم كل اداه، انت ما تقول له متى وهو يقرر بالضبط. مثل ما هو واضح عندنا اناليسيس برودكت، عندنا يحلل صوره المنتج. في حال ما عندنا صوره هو دايركت اصلا احنا معطينا كتابه. عندنا بما يتعلق بالبرودكت عندنا يستخرج مميزات المنتج. عندنا اللي هو الماركتينج اللي هو الكوبي رايتنج، ممكن نقول احنا كوبي رايتنج او كتابه، يكتب الوصف التسويقي بالعربي. المفهوم الثاني عندنا اللي هو ايجنت لوب، هو هذا القلب في النظام، يكمل يفكر ويشتغل كل جولة، ولما يفكر يختار الأداة ويشغلها ويشوف النتيجة. وعندنا مثل ما هو واضح أمامك ابدأ التشغيل.
عندنا هنا الخطوات. خطوة رقم 1 مهمتك ان في صورة استخدم اللي هو الصورة، او في حال ان ما في صورة يلا ابدأ نحللها عن طريق اللي هو اسم اللي هو المنتج. تطلع لي النتيجة النهائية، اجمالي الخطوات، الطلب في كلاود، من ثم يطلع لي اللي هي النتيجة. وهذا اللوب بشكل مختصر هي اللي تخلي اللي هو الايجنت مو مجرد اي بي اي كول. عندنا المفهوم الثالث اللي هو اس دي كي، يبسط كل شيء، وهذا الرسمي حق اللي هو كلاود ايجنت اس دي كي. مثل ما هو واضح امامك عندنا شيء اسمه برومبت. هذا البرومبت حلل هذا المنتج واكتب الوصف، فبالتالي اكتب وصف تسويقيا احترافيا بالعربي للمنتج. ممكن انا اغيره، اي عادي ممكن. 4 مميزات رئيسيه وجميله، وغير كذا عندنا بما يتعلق بالهوك. وعندنا هنا النتيجه، اذا خلص يلا ابدا نطلع لي اللي هي النتيجه. بشكل مبسط بدل ما تكتب اللوب بنفسك، اس دي كي يتكفل بكل شيء. انت تحدد الهدف والادوات وهو يدير الباقي. هذا هو الفرق بين بناء اللي هو الايجنت يدويا وببناء اس دي كي. خلونا نلخص اهم 3 اشياء فهمناها اليوم. كلاود ايجنت اس دي كي مو مجرد اي بي اي عادي، هو اطار عمل يخلي كلاود يفكر ويتصرف ويتخذ القرارات بشكل مستقل. عندنا الشيء الثاني اللي هو الاي اي ايجنت، يعتمد على 3 اجزاء اساسيه. عندنا التول تعطي القدرات، لوب تخليه يفكر ويكرر الخطوات، والاس دي كي يبسط كل شيء عليك. والثالث وهذا اهم فرق، الفرق الحقيقي مو في الكود نفسه، الفرق في مين اللي يقرر، هل انت او كلاود. اذا عجبك الفيديو لا تنسى اللايك والسبسكرايب، وفي التعليقات اكتب وش الايجنت اللي نفسك تبني.